मोहम्मदी सिटी सेंटर फतेहगढ़ एजेंसी रोड वेलपुरा सियालकोट। राब्ता मोहम्मद अली 030061337313, मोहम्मद उस्मान 030061711415। इन्ना लिल्मुत्तक़ीना मफ़ाज़ा। حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. سبحان الله سبحان الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا